إعلام تربية ديالى بهذه المبادرة الطيبة يتوجه حاليا إلى قضاء المقدادية بعض المساعدات العينية. لا تنتظر عينيك. كيفك تدلل انت وطننا نريدك ترجع الاول من نطلب اللي تريده كيفك تدلل انت وطننا نريدك ترجع الاول يا حبنا الاكبر نحبك اكثر الله اكبر. قبلنا شوفاني ما الفاتحه انه الواجب زين يعني ضعف الفاتحه ماكو واحد ما شافوا مرت عليك ايام صعبه هوايه الله يساعد قلبك الله يعينك ماكو يوم يخلق حقيقة احنا يعني كلهم وجهوا كل نفس الامتيازات عندهم بالنسبة للتربية، لكن اكو اولويات والاولويات هذه مهمة. يعني توصلنا حالة معينة بأحد اخوتنا المعلمين او المعلمات او المدرسين والمدرسات بظروف معين، لا والله كلنا ننتظر وكل يبدا طلب واحد يريد وحده من اجل تعديل ما نقدر عليه نقدم عند هاي الاسرة وهاي العائلة الى ان ياخذون حقوقهم، ولكن ممكن تعتقد يعني الحقوق هي مجزيه ربما او ربما تمشي الامور اقل تقدير يعني. فان شاء الله احنا شيخ جلال موجود هنا بالتربيه، شنو اللي يعني تحتاجونه من خلال شيخ جلال وصل لي اياه ومن خلال الاخوه هنايا كنقابه معلمين وكمشرفين وكولد ولايه واصدقائنا. نقصر وياكم باطلاقا في حين يعني اكو احداث كبيره جدا من الحالات هذه، لكن اكو اولويات نقدمها قدر المستطاع لكم. وايضا طبعا هذا الكلام مو كلامي، ايضا كلام يعني السيد مدير عام التربيه والاساتذه المعاونين مدير عام ومدراء الاقسام وكل الموظفين متعاونين ومتفاعلين مع كل قضيه من هاي النوعيه. وربما الاخوان في الاعلام يعني على عجاله كان من امرهم واللي قدروا يجيبونه وياهم كسله غذائيه ربما شهر رمضان، لكن لو كان اكو استعداد مسبق فاكيد ربما يعني هذه المساعده تفوق الخيال، لان احنا موظفين 1000 موظف في الدائره، لكن واحد يجيب له شيء اكيد راح يسوي له شيء كبير جدا. فان شاء الله خدمه معنويه وماديه بالاضافه الى انه راح تسهل امور اجراءات التقاعد باسرع وقت ممكن ان شاء الله. احنا حاضرين اللي تردونا، احنا حاضرين في سؤال التربيه باي مكان حتى حياتنا هنا واحنا تردونا نسوي. لان اخونا وسمينا وسمي دراسه يعني دوره واحده دار معلم ويستاهل. هو واحد راح الى واحد يدرس واحد يستاهل يتعلم. تركها ذكرى طيبة ولا شيء، الناس تحب المساعدة. وصلت إصرار المتعلقات بالقرض. هاي عندنا. لا أنا بادلها. لا شغل. كل الأخويات كانوا صاروا يحبون ودي يمشي. أنا قابله وأعمل الأولويات أنا والدتك موظفة؟ والله شهادة معي. شهادتك شو؟ أنا قاعد أدرس بعد في هذه السنة. على أساس يعني إذا شو اسمه سنة الإخوان وأكمل شغلي على هاي بس يعني. وينك وين صغار؟ وأخوي الصغير الثالث ما امتحن، يعني امتحاناته امتحانين وبقية ما امتحنين. كاو أو مدرسة قاعة بعيدة، هو شوية عنده مرض وماتيز ما يقدر يتحرك. يعني إيش ما يقدر يجلس؟
مثلا يجي يشوفه يمشي يعني يمشي شلون هذا راح يعيش؟ وانا قاعد اشتغل عم دا اعيشه وقلت استنتفخ ما راح اداوم عم هم يشتغل كيف يشتغل نعم ان شاء الله ما راح تحتاج يعني الامور تخلص ان شاء الله ما تحتاج تشتغل يعني تستمر بدراستك ان شاء الله ان شاء الله الناس تشارك وش خلصان ان شاء الله الرجال الموجود هذا قلت لك اذا تحتاج شيء من خلاله ما نحاول نجي نتبع الوضوح ان شاء الله عندي شيخ ان شاء الله بارك الله فيك تفضل شيخ تفضل ان شاء الله قامت مديرية تربية ديالى وبإشراف مباشر من تربية المقدادية وبحضور إعلاميين التربية العامة في محافظة ديالى وبإشراف من قبل السيد المدير العام جعفر معن الزرقوشي. قمنا اليوم بزيارة الأخ الشهيد قحطان شكر محمود معاون مدرسة البيروني الذي استشهد أثر تفجير إرهابي جبان، مما ترك وراءه عائلة محطمة لا تقدر حتى أن تعيش نفسها. قامت المديرية مشكورة بزيارة المعلم، وهذا أقل واجب نقدمه إليه، بتقديم بعض المساعدات من مواد غذائية وحالة مادية. وقاموا الإخوان من المشرفين بمتابعة معاملات التقاعد الخاصة بالشهيد، وإن شاء الله هذه مو أول مرة راح نكرر العملية بالنسبة لكوادرنا الموجودة اللي ضحت بنفسها ونارت هذا الطريق للأجيال. ونشكر السيد مدير عام تربية ديالى على هذه المبادرة الطيبة، ونشكر كل من سعى ومضى في إنجاح هذه العملية من إعلاميين من مشرفين تربويين، والحمد لله والشكر على هذا كله. اكو موقف بحياتك مر ويا استاذ قحطان، موقف مثلا موقف في حياته العمليه، في حياته المهنيه، في حياته اليوميه، تتذكر له شيء؟ استاذ قحطان الرجل كان رجل جدي بعمله. انا وياه دوره واحده تخرجنا من دار المعلمين بال84، فبقى هو زميل وصديق واخ، والرجل ما قصر بالعمليه التربويه، كان معلم ناجح وبعدين استرسل وصار معاون مدير مدرسه. ونحمد الله ونشكر على القضاء والقدر اللي وقع على العائله التربويه. قمنا هذا اليوم بزياره عائله الشهيد قحطان شكر شبلاوي الذي استشهد نتيجه التفجير الارهابي الذي حدث في قاعه القدس في المقداديه في يوم 29/2/2016. هذا الشهيد البطل الذي كان إنسانا بحق، إنسانا مثابرا ومجدا ومتعاونا، ويشهد له ساحة العملية التربوية. كان متعاون، إنسان خير وإنسان ملتزم وإنسان معطاء. كان هذا الإنسان له ذكرى طيبة في نفوسنا لما له من خلق ومحبة في قلوبنا. تفقدنا من خلال زيارتنا عائلته، وتفقدنا على أحوالهم المعيشية وأحوالهم الاجتماعية، واتفقنا على تذليل كافة الصعوبات التي قد تواجههم في حياتهم، واتفقنا على تسريع عملية المعاملة التقاعدية الخاصة بهم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا ويرحم شهدائنا ويرحم شهداء العملية التربوية، والنصر للعراق بإذن الله تعالى. من خلال لقائنا بأحد أولاد السيد المرحوم الأستاذ قحطان، علمنا بأن أطفاله الثلاث قد تركوا المدارس وتوجهوا إلى العمل، وذلك لعدم صرفهم راتب تقاعدي لحد هذه اللحظة، علما أنه تاريخ استشهاده 29/2/2016. فبادرنا بالتوجه إلى المدير العام لتربية ديالى ومديرية تربية المقدادية
وشعبة الإعلام، وتم التوجيه وإعلام السيد المدير العام، واستنفرت حقيقة كافة الشعب في التربية ونقابة المعلمين ومديرية الإشراف لإنجاز معاملة التقاعد الخاصة بالمرحوم. وفعلا تم إكمال المعاملة من تربية الديالة وإحالتها إلى مديرية التقاعد العامة.